أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. آمنت بالله صدق الله العظيم. ये थे इस मदरसा या फुरकानिया के साबिक मुताल्लिम क़ारी मोहम्मद अली साहब। हमारे मैं दीन लूंगा न लूंगा मैं दीन हारे